أماه، لو كان العمر في بيدي لمددته، ولكنه بيد ربي، فهل يكفيك حبي؟ الأم هي الحب الثابت الذي لا يتغير، كل من حولك يتغير إلا أمه، كل من حولك يحجرونك إلا أمه، كل من حولك في المحنة يتركوك إلا أمك، أمك التي لا يشبهها في الوجود أحد، أمك التي خلقت مرة ولا تعاد، أمك التي خلقت مرة ولا تعاد. كم سهرت لترتاح، وكم تعبت لأجل أن تنام وترتاح، أفلا تذكر؟